السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكم يا أحلى متابعين؟ إن شاء الله تكونوا بخير. نحن اليوم بدنا نعمل معكم نزهة ببلدنا ببريدة، فخليكن معنا ولا تنسوا اللايك والاشتراك. يلا. طبعا نحن هون بمدينة بريدة بقلب القصيم، عند النفق. هذا هو النفق من حديقة العقيلات. هاي الحديقة كتير بنحبها. عنا هون مطعم الكرة، هو المعلم المميز لمدينة بريدة. طبعا هذا هو المضمار الرياضي، بنتسابق فيه ونتمشى ونعمل مسابقات حلوة. طبعا هي الأضواء وكثرة النخلات أنا كتير بحبها، بحس بأجواء الطبيعة. هون كمان عنا الملعب، هذا الملعب تقدروا تسجلوا فيه الأطفال والكبار، كتير حلو ونشاط مسلي للأولاد والكبار بكرة القدم. وفي حواليه هيك مكان للي بدهم يتفرجوا، مثلا بيقدروا يشاهدوا المباريات مثلا الأهل. طبعا هون صار في باصات، فهذا هو المكان ما بيستنوا العالم الباص. وهذا هون الملعب الثاني، هذا الملعب أكبر للكبار أكتر يعني. وهذا هي اللافتة معلقينها جديد وقت اللي صارت إنه رح تستضيف السعودية كأس عالم 2034. وهون ركن الأدوات الرياضية. طبعا هون هي نافورة حديقة الملك خالد، كتير حلوة وأنا بحبها. والوردات طبعا معبيين كل المسار، كل رصيف في ورود وشغلات حلوة بتجيب ريحة حلوة. وهيك بنكون خلصنا جولتنا، يا رب تكون عجبتكم. لا تنسوا ال like وال share وال subscribe وتضغطوا على جرس التنبيه مشان يوصلكم كل شي جديد. مع السلامة.